تعالوا احكي لكم حكايه. في يوم ما، في زمان ما، في مكان ما، كان في شركه، او بمعنى اصح فرع صغير من شركه. الشركه دي كان فيها موظفين شاطرين، وعليهم مدير فرع اسمه الاستاذ ابراهيم. وفي يوم من الايام الاستاذ ابراهيم قاعد في مكتبه ويشوف شغله، واذ فجاه الباب يتفتح ويدخل عليه مستر شكري. مستر شكري ده يبقى مدير استاذ ابراهيم، لا ده مالك المجموعه القابضه اللي فيها الشركه. استاذ ابراهيم طبعا اتوتر وقلق واتخض من زيارة المفاجأة دي، وتساءل عن السبب. مستر شكري قعد وطلب من الأستاذ إبراهيم يستدعي كل موظفين الشركة لاجتماع عاجل، لأنه عايز يشوفهم حالا. ومن غير تفكير أستاذ إبراهيم طار في لمح البصر على الموظفين عشان يستدعيهم. وهنا سيداتي آنساتي كانت المفاجأة. طبعا كلكم فاكرين الموظفين اجتمعوا كلهم قدام مستر شكري فورا، لكن اللي حصل غريب شويتين. الموظفة الأولى قالت لأستاذ إبراهيم: معلش يا أستاذ إبراهيم، أنا مشغولة بشوية تاسكات مهمة للشركة، هبقى أجي بعد ما أخلص. الموظف التاني قال له: والله يا أستاذ إبراهيم أنا مش حاسس إني عايز أقابله دلوقتي، لما بحس من جوايا كده إني عايز أقابله هبقى أكلمه. الموظفة التالتة قالت: لا يا أستاذ إبراهيم، أنا خايف أروح لحسن يحاسبني على الغياب المتكرر أو التقصير اللي أنا بعمله في الشغل. الموظف الرابع بقى ما ردش أصلا، لأنه كان مش فاضي، مشغول بجيم بابجي سخن، لو سابه كان هيخسر الرانك بتاعته. وطبعا تقدروا تتخيلوا رد فعل مستر شكري لما ما لهمش جم وسمع أعذارهم دي: مطرودين بالتلاتة. طبعا دي كانت نتيجة متوقعة، صح؟ وأكيد كلكم دلوقتي مستغربين تصرف الموظفين وشايفينه تصرف مجنون، صح؟ الحقيقة إن ناس كتير حوالينا بتعمل التصرف ده، ومع حد أهم بكتير من مستر شكري، مع ربنا سبحانه وتعالى، ولله المثل الأعلى. ربنا اللي خلق السماوات والأرض وخلقنا ورزقنا وغرقنا بنعمه. ربنا بيستدعينا للوقوف قدامه في أوقات معينة كل يوم، ربنا. ومع ذلك في ناس بترفض تقف قدامه بسبب حجج شبيهة بالحجج اللي شفناها من شوية دي. في ناس بتكون مشغولة بحاجات تانية زي أكل عيشها أو مذاكرتها أو مسؤوليات ولادها إلى آخره. ومع إن الحاجات دي مهمة طبعا، لكن أكيد مش بنفس أهمية الاستجابة لاستدعاء ربنا. وفي ناس بتتحجج إنها مش قادرة تحس بالخشوع أو الروحانية اللي في الصلاة، فبتبطل تصلي مؤقتا أو دائما لحد ما يجيلها الخشوع ده. وناس تالتة بتقول إنها مقصرة في علاقتها بربنا، يعني مثلا عندها ذنوب معينة مش قادرة تبطلها، فمش قادرين يقفوا قدام ربنا بالذنوب دي، فبيبطلوا يصلوا. في بقى بشوات برنسات مش قادرين يقوموا يقفوا قدام اللي خلقهم بسبب الكسل أو انشغالهم بأي حاجة كانت. الحجج دي بتخلينا نسأل نفسنا سؤال مهم جدا: إحنا بنصلي ليه؟ لا مش إحنا ما بنصليش ليه، لا ده سؤال تاني. إحنا بنصلي ليه؟ صحيح ان الصلاة دي شجرة، والشجرة دي ليها ثمار كلنا عارفينها، زي المغفرة وزيادة الحسنات وإجابة الدعاء وتفريج الكروب وغيرها. لكن قبل كل ده في حاجة أهم هي اللي بتخلينا نصلي: الاستجابة لاستدعاء ربنا. ربنا بيستدعيك عشان تقف قدامه، مشغول أو مش مشغول، جاهز أو مش جاهز، خاشع أو مش خاشع. صحيح انك مش هتحصل على ثمار الصلاة دي غير لما تقيم الصلاة بخشوع، لكن احنا بنتكلم هنا ان مفيش اي حجة ممكن تبرر رفضك الامتثال لاستدعاء ربنا ده، لان عدم استجابتك للاستدعاء ده معناه ببساطة انك مش مستعني، مش مهتم. ربنا بعت لك استدعاء عايزك تحضر حالا وانت مش مهتم. ده السبب ان الزنا والسرقة والربا وشرب الخمر وكل المصايب دي اخف من ترك الصلاة او التقصير فيها. تأمل معايا كده حديث الرسول صلى الله عليه وسلم لما بيقول ايه على الكفار: ان العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. يعني جعل الصلاة هي الخط الفاصل بين الايمان والكفر. هل ده معناه ان كل اللي بيصلي ده انسان خالي من العيوب وضامن للجنة؟ لا طبعا، لكن ترك الصلاة لوحده كفيل انه يضيع مستقبلك ودنيتك واخرتك. زي ما الموظفين انطردوا لانهم ما احترموش مديرهم ورفضوا يروحوا له يقابلوه مهما كانت اعمالهم التانية كويسة او اخلاقهم جميلة. المؤذن اللي بيستدعينا نقابل ربنا اول حاجة بيقولها ايه؟ الله اكبر. واللي بيصلي اول حاجة بيقولها ايه؟ الله اكبر. يعني ربنا اكبر من اي حاجة في ايدك دلوقتي، واكبر من كل مشاغلك وهمومك وذنوبك. تعالى دلوقت استجيب لنداء ربنا، روح له حتى لو كلك ذنوب وعيوب. جاهد نفسك انك تستشعر ثواب استجابتك للنداء ده. جيت لك يا ربي زي ما طلبتني. هتلاقي نفسك خاشع وانت واقف قدامه، وبإذن الله هتحصل على ثمار اعظم عبادة في الاسلام.